مكتوب في أشعياء 54 آية 10: فإن الجبال تزول والأكام تتزعزع، أما إحساني فلا يزول عنك وعهد سلامي لا يتزعزع، قال راحمك الرب. وعد الرب ليكم بالإحسان، إله الإحسان بيوعدك بالإحسان، إله الإحسان ضامن ليك الإحسان، إله الإحسان يتدخل في أمورك ويتعامل مع ظروفك، يرفعك ويسندك ويجويك ويعزيك، يلمسك ويشفيك، يعلمك ويرويك، فهو يقول لك: إحساني لا يزول عنك. مكتوب: الرب طويل الروح كثير الإحسان، نعم فهو كثير الإحسان. ومكتوب أيضا أن الرب إلهك هو الله الأمين الحافظ العهد والإحسان، ومكتوب أيضا عنه صانع الإحسان لألوف، فإحسانه لا يزول لأنه كثير الإحسان وحافظ الإحسان وصانع الإحسان. من أجل ذلك إحسانات الرب أذكر، باركي يا نفس الرب ولا تنسي كل حسناته.